Bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو mon objectif انني نخليكم تعرفوا كيفاش تصايبوا طابلو دي فلو بريفيزيونيل اولا كيفاش ديتيرمينيو لي فلو فينانسيير باش تحسبوا لي كريتير دو شوا d'investissement اللي هي لا فالور اكطويل نت DRCI, l'indice de profitabilité, le TIR, etc. خديت ليكزام ديال 2015 2016 سيسيون راتراباج ها هو قدامكم. وهذا الا بقيتو عاقلين كنا خدمنا لا كيسيون الاولى فيه في الفيديو اللي انا نخلي لكم اللي هنايا في فوق هنايا حتى ترجعوا ليه وتشوفوا كيفاش صايبنا الكيسيون الاولى. المهم انا جيت هنايا نقلت لكم لا كوريكسيون ديال الكيسيون الاولى اللي لقينا. ها هي الكيسيون الاولى كانت نصايبوا طابلو d'amortissement. ها هي قال لك dans un seul tableau récapitulatif présenter les dotations aux amortissements de ce projet d'investissement. حنا هاد لا كيسيون ديجا جاوبنا عليها. انا خاصني نجاوب على لا كيسيون الثانيه déterminer les flux financiers. نجيو نجاوبوا على لا كيسيون الثانيه. ها لا كيسيون الثانيه لي flux financiers. درت لكم رابيل كما شرحت في الفيديو اللي قبل من هذا، نخلي لكم ليا هنايا. غير بغيت انا نحط لكم طابلو قدامكم باش تعرفوني علاش كنهضر. قلت لكم باش نديرو لي فلو فينانسيير خاصنا ضروري ايفالويو لي زامبلوا و لي ريسورس. وريتكم كل لي زامبلوا مناش كتكون من لي زيكيبمون فارياسيون دو بيزون فوندومون و لي ريسورس مناش كتكون. وهنايا شنو كنحطو باش كنبداو من اين اني اكسيتيرا. المهم هادي غير رابيل. نجيو دابا الكوريكسيون ديال الكيسيون الثانيه في هاد ليكزامبل 2015 2016. اول حاجه قبل ما نبدا ندير انا هاد الطابلو ديالي ديال لي فلو ديال ليفالواسيون دي زامبلوا و لي ريسورس، خاصني نقص عليا واحد الخدمه. خاصني نبدا نحسب بعدا لا فالور ريزيدويال نت. انا خاصني نحسب لا فالور ريزيدويال نت. كيفاش غادي نحسب لا فالور ريزيدويال نت؟ لا فالور ريزيدويال نت كما قلت لكم لا ريلاسيون ديالها ها هي حطيتها لكم هنايا. لا فالور ريزيدويال نت il est égal la valeur nette comptable la VAN plus la valeur d'origine des immobilisations non amortissables plus le moins la valeur résiduelle moins la valeur d'origine fois 100 ناقص le taux d'IS. وراه شرحت لكم شنو هي la valeur résiduelle nette في الفيديو اللي قبل من هذا. ما علينا. la valeur résiduelle nette il est égal la VNA اللي هي la valeur nette comptable plus la valeur d'origine des immobilisations non amortissables plus ou moins la valeur résiduelle moins la valeur d'origine fois 100 moins le taux d'IS. انا حطيت القاعده قدامي نجي نخدم هاد la valeur résiduelle nette. la valeur nette comptable الا بقيتو عاقلين راه جاوبنا عليها في الكيسيون الاولى. نمشيو نقلبوا على لا فالور نيت كونطابل في الكيسيون الاولى ونجيو نحطوها. هاني نمشي للكيسيون الاولى اللي جاوبت عليها. ها هي لا فالور نيت كونطابل 1866. غادي نجي غادي نحطها 1866. نكمل القاعده ديالي كتقول لك لا فالور ريزيدويال نت هي لا فالور نيت كونطابل بلس لا فالور دوريجين دي immobilisations non amortissables. لا فالور دوريجين دي immobilisations non amortissables يعني هادوك لي immobilisations اللي انا اللي اصلا ما كيكونوش ما كنديروش ليهم لامورتيسمون. شكون هما لي immobilisations اللي قلت لكم ما كنديروش ليهم لامورتيسمون؟ terrain كنديروا ليه البروفيزون. دونك راه terrain c'est une IMO اللي non amortissable. نمشيو نقلبوا على لا فالور دوريجين ديالها من لي زانفورماسيون اللي عندنا في ليكزارسيس. ها هي terrain لا فالور دوريجين ديالها 750. غادي نرجع كما العاده وغادي نحط في ورقتي لا فالور دوريجين ديال terrain اللي هي 750. غادي نكمل نلقى plus value ou là le moins value على حساب les informations d'exercice. عندي هنايا باش نلقى le plus value ou le moins value كندير la valeur résiduelle moins la valeur d'origine. يعني كندير القيمه بشحال بعت هذيك لي زيموبيليزاسيون ناقص القيمه بشحال شريتها باش نعرف واش انا رابح ولا خاسر. الا كنت خاسر كندير سين نيجاتيف، الا خرجت لي هذا المونطون بوزيتيف كندير سين بوزيتيف.
دابا حنا نشوفوا شكون هما لي زيموبيليزاسيون اللي بعنا باش نشوفوا شكون اللي نديروا ليه باش نعرفوا شكون اللي غنحسبوا ليه البلو فاليو والموان فاليو ديالو. هنايا عندي في الطابلو دي زانفورماسيون ديالي لا فالور ريزيدويل اون فان 2021 عندي هي هادو كاملين لا فالور ريزيدويل ديالهم كتساوي لا في ان ا. دونك ما عندي سوق بيهم. هادي اللي بعناها القيمه ديالها 1.65 فوا لا فالور دوريجين، يعني لا فالور ريزيدويل القيمه باش بعت هاد التيران شحال كتساوي؟ هي 1.65 فوا 750، حيت قال لك القيمه ديالها هي 1.65 فهاديك لا فالور دوريجين بشحال شريت داك التيران. يعني غنجي القاعده ديالي وغادي نحط لا فالور ريزيدويل اللي هي 1.65 فوا 750 فوا هذيك لا فالور دوريجين اللي قال لها هذه هي لا فالور ريزيدويل اللي عطينا في لي زانفورماسيون ديال التمرين بشحال بعت داك التيران. غادي نقص منه بشحال شريت التيران اللي هي 750، غتعطيني هنايا واش عندي بلو فاليو ولا موان فاليو. غتخرج بوزيتيف، دونك عندي بلو فاليو، دونك انا رابح. داكشي علاش غندير هنا سين بوزيتيف. غنضربها كما قلت لكم هاد البلو فاليو ولا موان فاليو اللي لقيت في 100 ناقص لو طو دي اس، يعني 100 ناقص لو طو دي اس عندي في لي زانفورماسيون. ها هو نرجعكم لي زانفورماسيون باش نوريكم كل حاجه من كنجيبها. لو طو دي اس est de 30% pendant toute la durée du projet d'investissement، يعني لو طو دي اس ديالي هو 30%. غادي نرجع، غادي ندير 100 ناقص 30 هي 70. غادي نحسب هاد الشيء كامل اللي لقيت، يعني لا فالور نيت كونطابل 1866 زائد لا فالور دوريجين ديال التيران هي 750 ونزيدو عليها لا فالور ريزيدويل موان لا فالور دوريجين فوا 100 موان لو طو دي اس وتعطيني القيمه ديال لا فالور ريزيدويل نيت اللي في لي زانفورماسيون هي لا فالور ريزيدويل. اما اللي تنقلبوا عليها حنا واللي تنحسبوها هي لا فالور ريزيدويل نيت. تقولي لي علاش طبقتي الحساب ديال لا فالور ريزيدويل نيت؟ غنقول لكم علاش. حيتاش باش نجيو نطراسيو الطابلو ديالنا اللي هو هذا كيخصنا نعمرو بدي زانفورماسيون دي مونطون ديال، وانا عندي في هذا الطابلو هذا ما بين لي زانفورماسيون باش نيفالويو لي ريسورس عندي لا فالور ريزيدويل نيت. دونك باش انا غير باش يسهل عليا الامر ملي نكون كنطراسي طابلو ونساليه، ملي نطراسيه صافي يكون عندي لي زانفورماسيون موجودين باش ما نضيعش الوقت. ما تنساوش عندكم غير ساعه ونص في ليكزام. دونك انت هاد لا فالور ريزيدويل اولا انت عندك متعلقه القاعده ديالها الغلاسيون ديالها مع لا كيسيون الاولى، ما فيها باس اختي ولا خويا تطبقوها هي الاولى في الكالكول ديالكم في لا كيسيون الثانيه، يعني هي الاولى تبداو بها الحساب تحيدوها عليكم باش اون فوا كطراسيو الطابلو ديالكم كيكون عندكم لي زانفورماسيون موجودين كتوليو نتوما غير كتعمروا في الطابلو. مثلا نعطيكم مثال، شي واحد ما حسبهاش في الاول غيجي غيطراسي الطابلو ديالو ديال لي فلو باش يحسب لي فلو فينانسيير، غيطراسيه كامل، غيبدا يعمر لي زيكيبمون فارياسيون بيزوان فون دو رولمون اكسيتيرا، غيوصل لا فالور ريزيدويل. يجي يوصل لا فالور ريزيدويل يمشي يحسبها غيبقى تالف، يبقى يدور في الصفاحي ويمشي يرجع لا كيسيون الاولى باش عاد يمشي يحسبها. اللهم باش ما تبقاوش مرونين نتوما نهار ليكزام ديالكم وتسربيو في نهار ليكزام، كتسبقوها هي الاولى عاد كتمشيو طراسيو الطابلو ديالكم. يعني انا كنفضلكم تسبقوها هي الاولى، تحطوها قدامكم تحسبوها. ما تقولش لكم بروف راه لا قدرتيها غلط ولا راه هي اصلا كتقول لك جوستيفي لي دوك لي مونطون اللي كتحط، راه ضروري ديروا ليها لي جوستيفيكاسيون دي مونطون. يعني ملي تجي دير كوريكسيون كيسيون 2 صافي غتحط كيسيون 2 ديالك ودير ليها لا فالور ريزيدويل نيت كيفاش حسبتيها، ما فيها باس تحط لها القاعده ودير لها المونطون دير لها فلوريسون. ها هو المونطون ديال لا فالور ريزيدويل نيت. وعاد تمشي ديك الساعات نطراسيو الطابلو ديالنا ديال لي فلو فينانس ديال لي فلو بريفيزيونيل دو بروجي، نطراسيو كامل.
دابا لقينا لا فالور ريزيدويال نت هي 2957. مزيان، نمشي نطاسي الطابلو ديالي، نمشي نطاسي الطابلو ديال لي في فينانسيير اللي قلت لكم كما قلت لكم هو هاد الطابلو هذا، هو الطابلو اللي قدامكم دابا اللي فيه لي زامبلوا ولي ريسورس وهادشي كامل باش نلقى هاد هايلاله كامله نايضه باش نلقى لي فلو نت ولي فلو نت اكtualisé وكيميو دي فلو نت اكtualisé. يعني ضروري خاصني ندوز من كاع هاد لي زيتاب باش نلقى لي فلو نت، حيت كيما قلت لكم شنو هما لي فلو نت كنديروا ليهم ليفالواسيون دي زامبلوا اي ريسورس. غادي نرجع هادشي كامل اللي في الطابلو، داكشي علاش درت لكم رابيل باش يبقى قدامكم. هادشي كامل اللي في الطابلو روبريك، هادشي كامل تتجيو تتعاودوا تكتبوه هنايا، ها هو بالحرف، ما كتنقصوا ما كتزيدوا عليه. يعني هادشي هاد لي زيتاب خاصكم تكونوا حافظينهم بحال هكا نهار ليكزام تجيو غادي تحطوهم، اولا اي اكزرسيس عندكم باش ديتيرمينيو لي فلو بريفيزيونيل او لي فلو فينانسيير ديال البروجي دانفستيسمون ديالكم، خاصكم يكون فيه هاد لي زيتاب. خاص تيفالوي لي زامبلوا، يكون فيه لي زيكيبمون فارياسيون دو بيزون فون دو رولمون، توتال امبلوا، ريسورس، يكون فيه هادشي كامل، هادشي كامل اللي هنايا، وديروا توتال ريسورس فلو نت. يعني هادشي اون فوا تطراسي الطابلو ديالك كتبدا تعمر في هاد لي زانفورماسيون بيضا كاملين كتحطهم قدامك، عاد كتمشي تعمر المحتوى ديال الطابلو. نرجعوا نعمر عملي صافي حنا عمرنا هادشي هذا، غندوز لي زاني ديالي غنشوف باش غادي نعمرهم. هنايا انايا اش كنت كنشرح لكم ان داك البروجي ديالي كنا عرفناه راه غيبدا في 2016 وغيسالي في 2021. هذه ما بين لي زانفورماسيون اللي هضرت عليها في لي فيديو اللي قبل باش كنا كنصايبوا طابلو دامورتيسمون. يعني ما نرجعش نعاود نقول لكم علاش حطينا هنا 2000 علاش البروجي كيبدا ب 2016 وعلاش كيسالي ب 2021، حيت ديجا راه هضرت على هادشي في شي 3 فيديو تقريبا. المهم رجعوا الفيديو وتفكروا، انا نحط لكم اللين ديالو عاوتاني باش ترجعوا ليه وتعرفوا كيفاش عرفت البروجي تيبدا من 2016 وكيفاش عرفت كيسالي من 2021. دونك بما ان البروجي ديالي تيبدا في لاني 2016 غتسولوني سؤال، هو تيبدا في لاني 2016 انت علاش درتي الديبي ديال 2016؟ علاش قسمتي في الطابلو ديال لي فلو فينانسيير قسمتي درتي الديبي 2016 فان 2016؟ انا نجاوبكم. واخا راه هضرت عليه في الفيديو اللي قبل باش شرحت لي الطابلو ديال لي فلو فينانسيير، ما فيها باس نعاودوها. هنايا عندي لي زامبلوا ديالي، عندي لي زيكيبمون ولا فارياسيون دو بيزون فون دو رولمون. انا غادي نسولكم لي زيكيبمون ديالي، يعني دوك الانفستيسمون اللي تندير، دوك لي ماتيريال، دوك التيران اللي شريت، داك الماتيريال اوتياج اللي شريت، داك الماتيريال دو بيرو اكسيتيرا، داكشي كامل اللي شريت وقتاش غنكون شريتو؟ واش غادي نكون شريتو في الاخر ديال العام ولا في الاول ديال العام؟ بيان سور في الاول ديال العام، في الديبي ديال لاني 2016. هو البروجي راه تيبدا في 2016 متفقه معكم، ولكن واش البروجي ديالي غيبدا في الاخر ديال لاني ولا في الديبي ديال لاني؟ غيبدا نورمالمون في الديبي ديال لاني. اي بروجي انا مثلا باغا ندير واحد لانفستيسمون، غادي نمشي نشري واحد لي ماتيريال في الديبي ديال لاني، باغا نبدا البروجي ديالي في 2016 ولكن في الديبي ديال 2016 غادي نمشي نشري دوك لي ماتيريال باش نبدا الخدمه. غنمشي نشري دوك لي ماتيريال، غنشري التيران فاش ندير ديك لانفستيسمون، غنمشي نشري خاصني باش نصايب مثلا تليفون، خاصني ماتيريال اوتياج، خاصني ترونسبور، ماتيريال ترونسبور اكسيتيرا. يعني هادشي شريته في البدايه ديال العام. داكشي علاش كنبداو ديبي 2016 عاد تنديرو فان 2016، فان 2017، 2018، فان 2019، فان 2020، فان 2021، باش هاد لي زيكيبمون ديالي نبقى باش الوقيته اللي غنبدا نعمر هنايا لي زانفورماسيون ديال على لي زيكيبمون نبداوهم من الديبي ديال لاني ماشي من الفان، حيت نورمالمون لي زيكيبمون ديالي ولا فارياسيون دو بيزوان فون دو رولمون تيبدا من الديبي ديال لاني. كنعاودها نعاود ناكدها عليكم باش ما تمشيوش غالطين، كنديروا الديبي ديال داك البروجي وعاد الفان ديال داك البروجي. علاش؟ حيت لي زيكيبمون ديالي انايا وقتاش كنشريهم تنشريهم في الديبي ماشي حتى الفان.
كنشري الديبي دوك لي زانفيستيسمون داك التخربيق ديالي كامل، وفي الفان ديال ديك لاني اللي غادي نبدا بها البروجي كيدخلوا عندي واحد الفلوس، كيدخل عندي شيفر طافير، كيدخلني الارباح، كيدخلني البينيفيس. انا كنستثمر في الاول ديال العام وفي الاخر ديال العام كنتسنى الفلوس يدخلوني. داكشي باش كتلقاو هنايا لي زومبلوا ديما كنبداوهم بالديبي ديال لاني، ولي ريسورس ما كنديروهمش كاع في الديبي ديال لاني. ها هما الا شفتوا معايا لي ريسورس ما كنديروهمش كاع في الديبي ديال لاني. يعني نتوما ملي طاسيو الطابلو ديالكم عرفوا راسكم لي ريسورس، شدوا قلم اولا ستيلو وديروا هنايا 00000 كامل في لي ريسورس، باش ماشي نهار ليكزام تصدقوا دايخين وتبداو لي ريسورس من الديبي ديال لاني، حيت ديك الساعه صافي يمشي لكم كلشي، يمشي لكم كاع هاد لا كيسيون تمشي لكم اللي عليها 8 بوين. دونك نتوما في لي ريسورس كتجي كتحطوا ديما 0000. مي في لي زامبلوا كيما شرحت راه كنبداو نشريو دوك لي انفستيسمون في الديبي ديال لاني. داكشي علاش كنديرو الديبي ديال لاني اللي بديت بها البروجي عاد تنديرو في فان ديال لاني، كنقسموها وكنبقى غادي بالفان فان 2017 فان 2018 فان 2019 فان 2020 فان 2021. هاني دابا حطيت لي زاني، حطيت لي روبريك ديالي كاملين، نجي نبدا نعمر في الطابلو بشويه عليا. غنوريكم الطريقه كيفاش تعمروا الطابلو بشكل سريع وبشكل سهل. نبدا هنايا لي زيكيبمون، غنشوف الديبي ديال 2016 شنو هما لي زيكيبمون اللي شريت في هاد البدايه ديال 2016. شنو شريت؟ غادي نرجع لي زانفورماسيون ديال ليكزامان ولا ديال ليكزارسيس. انا غادي نرجع ليهم، غادي نقلب على شكون هما لي زيموبيليزاسيون اللي شريت في البدايه ديال 2016. الا لاحظتوا هنا راه كتبين لكم دات دو رياليزاسيون ديبي داني، هما راه موضحين لكم راه ان هاد لي زيموبيليزاسيون راه شريتهم في البدايه ديال العام، يعني كيقص 2016 راه شريتها في البدايه ديال 2016، 2017 راه شريتها في البدايه ديال 2017. بالنسبه لهاد 2018 ماتريال اوتياج دو راه شريتو في البدايه ديال 2018، 2019 راه شريتو في البدايه ديال 2019. هادشي اللي تنقول لكم راه مهم، خاصكم تردوا ليه البال. ما علينا، نمشيو دابا لي زيكيبمون نقلبوا على شكون اللي شرينا في الديبي ديال 2016. عندي التيران الفالور دوريجين ديالو 750، هنزيد عليه الفالور دوريجين ديال كونستركسيون 1250، هنزيد عليه لانستالاسيون تكنيك، نزيد عليه الماتيريال اوتياج، نزيد عليه ماتيريال اوتياج 2. ماتيريال ترونسبور شريتو في البدايه ديال 2016 لا شريتو باردون ماتيريال اوتياج 2 شريتو في 2016 لا شريتو في 2018. دونك ما غاديش نجمعو مع هادو اللي شريت في 2016، غادي نخليه ابار. ماتيريال دو ترونسبور شريتو في 2016 لا شريتو في البدايه ديال 2017 نخليه. ماتيريال موبيلي دو بيرو شريتو ب 360 2016. يعني شكون اللي عندي دابا؟ عندي تيران 750 نزيد عليه 1250 نزيدو عليه 880 نزيدو عليه 740 ونزيدو عليه 360. غيعطينا لي زيكيبمون اللي شريت في البدايه ديال العام اللي هي غتخرج لينا التوتال هو 3980. مزيان، نمشيو دابا نكملو شكون هما اللي شريت في البدايه ديال 2017. علاش قلت لكم دابا البدايه 2017 وانتم هنا تشوفوا الفان ديال 2016؟ علاش دابا شنو هي الفان 2016 اصلا؟ راه هي الاخر ديال العام 2016، راه هو نيت البدايه ديال العام 2017. واش فهمتوا شنو تنقول لكم؟ الاخر ديال واحد العام راه هو البدايه ديال العام الجاي، يعني الاخر ديال 2016 هو البدايه ديال 2017. انا هادوك لي زيموبيليزاسيون هاد لي موبيليزاسيون اللي شريت في 2017 ها هي
هذه اللي شريت 2017 ماتيريال لو ترونسبور لا فالور دوريجين ديالها 690 شريتها في 2017 شريتها في البدايه ديال 2017 قالك الدات دو رياليزاسيون ديبي داني وشي واخا ما يقولش ليا كاع الديبي داني ما يعطيهاش ليا انا ليكزامبل راه باينه هاد لي زيموبيليزاسيون شريتها في الديبي داني ما علينا. شنو كتعني هاد البدايه ديال 2017 شريتها في البدايه ديال 2017 يعني راه حتى الاخر ديال 2016 باش شريتها يعني حتى الاخر العام ديال 2016 يعني باش سالي لي العام ديال 2016 مشيت كنشري هاد الماتيريال اوتياج ب 690 في البدايه ديال 2017 يعني هاد 690 غادي نحطها في الفان 2016 وعرفوا بلي الفان 2016 راه هو الديبي ديال 2017 داكشي باش نجي ونحط 690. الا مشى شي واحد فيكم شد هاد 690 وحطها في الفان 2017 هذا شنو تيعني؟ راه كيعني ديك 690 وقتاش شريتيها في 2018 راه هي تدوخ شي شويه ولكن غير حاولوا تفهموها بشويه بشويه. الا مثلا كون حطيتي هاد 690 هنا في الفان 2017 شنو شي تعني اصلا ديك الفان 2017 راه هي الديبي ديال 2018 يعني راه هادي راه ايغال ديبي ديال 2018 ديبي ديال 2018. الا انت ولا انت شديتي هاد 690 وحطيتيها هنا راه كتعني بحال هذيك لي موبيليزاسيون شريتيها في 2018 في الديبي ديال 2018 ولكن هي لا انت هاد 690 راه شريتيها ديك لي موبيليزاسيون شريتيها في 2017 داكشي باش تحطها في الفان 2017 اللي هي الديبي ديال 2017 الاخر ديال العام راه هو الاول ديال العام الجاي. نتمنى تكون وضحت الفكره وغادي نكملوا نمشيو عاوتاني الفان 2017 هادوك لي زيموبيليزاسيون يعني الفان 2017 الاخر ديال عام 2017 راه هو البدايه ديال هو الديبي ديال 2018 الاخر ديال العام هو البدايه ديال العام الجاي يعني غنشوف لي زيكيبمون اللي شريت في 2018 اللي شريت في البدايه ديال 2018 غنرجع الطابلو ديالي ونقلب على هادوك لي زيموبيليزاسيون اللي شريتهم في البدايه ديال 2018 غادي نقلب غنلقى ماتيريال اوتياج 2 ماتيريال اوتياج 2 شريتو في 2018 في البدايه ديال 2018 330 غادي نرجع الطابلو ديالي ونحطو في الديبي ديال 2018 ها هي الديبي ديال 2018 330 نعاود كون حطيت هاد 330 في الفان 2018 غتكون عندي خطأ علاش حيت هاد الفان 2018 راه هي الديبي ديال 2019 الاخر ديال العام 2018 هو البدايه ديال العام الجاي وانايا هاد ديك 330 ديك الماتيريال اوتياج 2 راه ما شريتوش في البدايه ديال 2019 شريتو في البدايه ديال 2018 داكشي علاش كنحطو في الاخر ديال العام ديال 2017. نمشيو ونشوف شكون شريت في الفان 2018 اللي هي ديبي ديال 2019 غادي نرجع لي زانفورماسيون ديالي غادي نلقى بلي شكون شريت في 2019 شكون ماتيريال دو بيرو شريتو في البدايه ديال 2019 ب 120 يعني اضرب لك في راسك طن البدايه ديال 2019 راه هي الاخر ديال 2018 هي الفان 2018 الاخر ديال 2018 هو البدايه ديال العام الجاي دونك غادي نرجع ها هي الفان 2018 هي الديبي ديال 2019 وانا شريت هذاك الماتيريال دو بيرو شريته في 2019 في البدايه ديال 2019 قلت لكم البدايه ديال 2019 راه هي الفان 2018 غنعاود نشرحها حيتاش هادشي مهم بزاف. الاخر ديال العام 2018 راه هو البدايه ديال العام 2019 نجي نحط 120 فان 2018 اللي هي الديبي ديال هي الديبي ديال 2020 ما شريت حتى شي حاجه فان 2020 ما شريت حتى شي حاجه فان 2021 ما شريت والو
غنشري على حسب لي زانفورماسيون. يلا قالوا لي شريت في 2016 وشريت في 2017 وشريت في 2018 و19. صافي انا جمعت لي زيكيبمون اللي شريت في 2016 حطيت المونطون ديالهم، جمعت لي زيكيبمون اللي شريت في 2017، جمعت لي زيكيبمون اللي شريت في 2018 و19 وحطيتهم قدامي. دابا نمشيو لا فارياسيون دو بوزوان دو فون دو رولمون. هاد لا فارياسيون دو بوزوان دو فون دو رولمون كاين دي بروف اللي كيحسبها بواحد الطريقه، كيدير لكم من غير هاد الطابلو هذا كيمشي يدير واحد الطابلو سيباري تيحط فيه البوزوان فون دو رولمون، تيحط فيه الشيفر دافير وعاد تلقى لا فارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون. انا غادي نوريكم واحد الميثود اللي ما تحتاجوش ديروا هذاك الطابلو وتضيعوا فيه الوقت وعاد طاسيو هذا وتمشيو طاسيو في طابلو واحد اخر وتبقاو دايخين. غنقول لكم واحد الطريقه تبعوها معايا شنو هي. انكم هاد الفارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون هذه اللي دايره لكم الريزولطا ديالها بسرق غتخليوها خاويه، والتوتال دي زومبلوا حيت هنا راه تكونوا دايرين لي روبريك. دونك هنايا هاد لي مونطون هذا واش خليهم خاويين، وهاد التوتال دي زومبلوا بيان سور نتوما باقي ما لقيتوش الفارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون غتخليو هاد لي مونطون خاويين حتى هما تلقاو بوزوان فون دو رولمون ورجعوا نحسبوهم. اول حاجه تمشيو ديروا زعما من بعد ما تحسبوا لي زيكيبمون سيروا حطوا قدامكم الشيفر دافير، يعني عمروا الطابلو ديالكم بالشيفر دافير. وباش تعمروا الطابلو ديالكم بالشيفر دافير انا غنوريكم اون ميثود باش تحسبوا فارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون انطلاقا من الشيفر دافير بطريقه سهله بلا ما تحتاجوا ديروا طابلو. يعني دابا من بعد ما كنمشيو نحسبوا لي زيكيبمون تجي ليطاب الثانيه انني كنمشي نحط chiffre d'affaires ou besoin de fonds de roulement au total des emplois. Besoin de fonds de roulement au total des emplois كنخليه خاويين وتنمشي نلقى chiffre d'affaires ديالي. عاد من بعد كنرجع نحسب besoin de fonds de roulement. نجيو نحسبوا نلقاو chiffre d'affaires. غنمشيو بيان سور لي انفورماسيون ديالنا ولقاو chiffre d'affaires ديال الشيفر دافير ديال نمسح لكم هذا الشيء هذا الشيء كنت كنشرح لكم غير على ود لي زيكيبمون باش تفهموا. نمشيو نلقاو الشيفر دافير ديال فان 2016 وديال ديال 2021 وديال 2018 2019 2020 2021. نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا الشيفر دافير. هاد لي 3 شيفر دافير وشارج فاريابل وشارج فيكس كيكون عندنا دوني في ليكزارسيس اولا في ليكزامان، غير هو حنا بحال اللي كنترجموا هذوك لي زانفورماسيون لدي مونطون. هو كيعطيها لينا كتابه دي باراغراف وكذا، حنا كنحاولوا نرجعوا هذوك بحال اللي كنحاولوا نديروا تراديكسيون، كنشدوا داكشي كنترجموه وكنحطوه دي مونطون في طابلو ديالنا. انا درت لكم لي جوستيفيكاسيون ديال هاد لي مونطون ديال شيفر دافير. دابا نوضح لكم كيفاش لقيت هادوك لي مونطون ديال شيفر دافير. غادي نمشي نديرو جوستيفيكاسيون دو كالكول. ها هي شيفر دافير هادي راه جبت لكم هي اكستري من ليكزامان باش ما نبقاش كنرجعكم للبدايه ديال الفيديو. Les prévisions d'exploitation sont les suivants. Le chiffre d'affaires hors taxe prévisionnel de 2016 sera de 30 F4DH avec une progression attendue de 1,5% l'an pour les 2 années suivantes et 2,5% l'an pour celles restantes, sauf pour la dernière où il y aura une stabilité. دابا هاد لي زانفورماسيون اللي قلت لكم حنا غادي نحاولوا نترجموهم دي مونطون باش نعمروهم في الطابلو ديالنا. هنا عندي قال لك نقراو بشويه بشويه علينا. لو شيفر دافير اور تاكس بريفيزيونيل دو 2016 سورا، يعني شيفر دافير في 2016 هو 30 F 4DH. يعني غادي نرجع للطابلو ديالي. هذه راه جمله واضحه، قالوا لي في 2016 شيفر دافير ديالك هو 30000 كدي اش، يعني غنمشي للطابلو ديالي غنحط في لاني 2016 غنحط 30000.
يعني ها نتوما معايا غنرجع للطابلو ديالي غنحط فيه 30,000 فين في 2016 قالوا لينا كما قلت لكم لي ريسورس ديما تيكونوا عندنا في فان داني، يعني قالوا لينا في 2016 تيقصدوا بها الفان ديال 2016 وفي ديبي ديال 2016 ما كيكون عندي لا ريسورس حتى شي حاجه ديما تنحطوا 0000. المهم انا دابا لقيت شيفر دافير ديال لاني الاولى ديال 2016 نمشي نشوف كيفاش نلقى ديال 2017. غادي نونسي لي زانفورماسيون اللي عندي وغادي نشوف شنو قالوا لي هو في 2016 ها شحال كيكون 30,000 avec une progression attendue de 1,5% l'an كيتزاد ليا ب1.5% كل عام pour les 2 années suivantes، يعني كيتزاد ليا pendant 2 ans ب 1,5%. هادشي اللي بغاو يقولوا لي من هاد الجمله. هو في 2016 كان 30,000 مشينا حطينا 30,000 باش بغينا نعرفوا 2017 و 2018 شنو قالوا لينا عليهم على 2017 و 2018. قالوا لينا هاد الشيفر دافير في 2016 راه تيتزاد ليا ب 1.5% في لي دو زاني سويفون، يعني في 2017 و 2018 كيتزاد ب 1.5، يعني 2017 كيتزاد ب 1.5% و 2018 عاوتاني داك المونطون كيتزاد ليا ب 1.5%. نمشيو نترجموا هادشي دي مونطون. قلنا في 2016 الشيفر دافير ديالي هو 30,000، مشينا حطينا 30,000 ديالي ها هي راه حطينا هذه في الطابلو. انا دابا تنقلب على ديال 2017 و 2018 حيت قال لك كيتزاد ليا ب 1.5 pour les 2 années suivantes، يعني 2017 2018. الشيفر دافير ايغال هاد 30,000 غنزيدو عليها 30,000 فوا 1.5% اللي هي نعملو 30,000 عامل لي 1 زائد 1.5% كتساوي 30,450. انا عاودت غير ترجمت داكشي اللي قال لك هو هذا الشيفر دافير اللي كان عندي في 2016 اللي هو هذا اللي كان عندي في 2016 في العام الجاي راه كيتزاد ليا ب 1.5، يعني هو نيت 30,000 غنضربها ب 1.5%. داكشي اللي قالوا لي المونطون اللي قالوا لي باش تزاد، داك لو طو اللي قالوا لي باش تزاد، وغادي نعمل غندير 30,000 واحد زائد 1.5 ايكال 30,450. هنا راه غير شرحت لكم باش تعرفوا اش كندير. هذا 30,000 دابا هو في 2016 كان 30,000، نجي غادي نحط 30,000 من بعد في 2017 هذيك 30,000 راه تزادت ضربناها في لو طو ديال البروغريسيون اللي باش شحال تزادت هو 1.5. داكشي باش درنا 30,000 صافي عملناها بواحد زائد 1.5% كتساوي 30,450. هنجي 2018 عاوتاني 2018 الشيفر دافير اللي كان عندي اصلا وتزاد شنو هو اللي ديال 2017 هو 30,450. ها هي 30,450. انا نشرح لكم نوضحها لكم اكثر. 30,450 غادي نزيد عليها نيت 30,450 وغادي نضربها في 1 زائد 1.5%. غتعطيني تساوي هنا. مهم الناس اللي كانوا آداب كنحاول نبسط ليهم لو ماكس باش يفهموا. وبالنسبه لي ساينتيفيك راه عادي، راه ديجا راه غير غادي اوتوماتيكمون تبداو غير كتعملوا. يعني المونطون اللي خرج لكم ديال شيفر دافير اللي كان مثلا في 2017 اللي هو 30,450 نضربوه في 1 زائد 1.5% وراه يعطيكم الريزولطا وانتوما غاديين. انا كنحاول نبسط حتى الناس اللي ما كانوش ساينتيفيك باش يفهموا. هنايا شيفر دافير ديال 2017 هو 30,450. هاد 3,450 ديال 2017 قالوا لينا حتى هي كتزاد ب 1.5%. شكون قالها لي؟ لي زانفورماسيون. قال لك بوغ لي 2 années suivantes، يعني 2017 و 2018 كيتزاد ب 1.5. يعني هو كان
30,450 وغيتزاد ليا بواحد ونص، هو نيت اللي غيتزاد ليا بواحد ونص. يعني غندير 30,450 باردون فوا 1,5% فوا 1,5%، ونعملو 30,450 فوا 1 بلس 1,5% تعطينا هاد لو مونطون هذا اللي هو 30,907. نمشيو عاوتاني 2019. نمشيو ل 2019. شنو قالوا لينا؟ قالوا لينا في لي انفورماسيون اي 2,5% لون بور سيل ريستانت. يعني شنو تتعني ليا؟ يعني دابا هو في 2016 كان 30,000، في 2017 2018 قالوا لينا تيتزاد بواحد ونص، زدناه بواحد ونص، حنا زدناه في 2017 بواحد ونص، زدناه في 2018 بواحد ونص. من بعد قالوا لينا غيبقى يتزاد ليا بجوج فاصلة 5 فهادوك لي زاني اللي بقاو ليا. يعني شكون بقى ليا 2019 2020 2021. ولكن زادني واحد لانفورماسيون. شنو هي؟ قال لك sauf pour la dernière où il y aura une stabilité. يعني ملي تلقى الشيفر دافير ديال 2020 راه هو نيت ديال 2021. علاش؟ حيت قال لينا هذيك لا ديرنيير اني ما كيتزادش فيها، غيبقى هو نيت ستابل، غيبقى ديال 2020 هو نيت نعاودو في 2021. ونفس الخدمه غادي ندير باش نلقى ديال 2019 و 2021 اللي قال لك كيتزادوا بجوج ونص. يعني غادي نشد الشيفر دافير القديم اللي عندي اللي هو 2018 30,907 ونضربها في 1 زائد جوج ونص في المية اللي بشحال لو طو بشحال تزاد هذاك الشيفر دافير. قالوا لي بجوج ونص غتخرج عندي 31,679. غنجي عاوتاني باش نحسب الشيفر دافير ديال 2020 حتى هو قالك تزاد بجوج ونص. ناخذ الشيفر دافير القديم اللي عندي اللي هو 31,000، ناخذ الشيفر دافير القديم اللي عندي اللي هو 31,679 وغادي نضربو في 1 زائد جوج ونص بشحال تزاد كتساوي 32,471. وقال لك بالنسبه لاخر عام كيبقى ستابل sauf pour la dernière où il y aura une stabilité. يعني هاد 32,471 نعاود نحطها هنايا. ما قالوا لينا لا علاه كيتزاد لا كينقص لا حتى شي حاجه، قالوا لينا راه كيبقى ستابل. ايوا صافي انا لقيت لي شيفر دافير ديالي. ها الشيفر دافير ديال 2016 2017 18 ها هو 19 ها هو 20 21. غنرجع للطابلو ديالي وغادي نعاود نحط لي شيفر دافير اللي لقيت. ها هما 30,000 30,450 انا عاود حطيتهم. غتقول لي واش نهار ليكزام غادي ندير هاد لي جوستيفيكاسيون كاملين؟ نقول لكم لا، نهار ليكزام يسوفي انكم تحطوا جوستيفيكاسيون ديال اون اني صافي وتحبسوا ما تكملوش. يعني نهار ليكزام ان شاء الله ما تحطوش هاد لي جوستيفيكاسيون كاملين، انا هادو حطيتهم غير باش نشرح لكم وتفهموا كيفاش حسبت داكشي. نتوما نهار ليكزام غتحطوا هادي ديال 2016 في الطابلو، وهاد 2017 غادي ديروها لها ديروا ليها جوستيفيكاسيون دي مونطون، تحطوا لها الشيفر دافير كيساوي الشيفر دافير ديال 2017 كيساوي، وتحطوا لها هاد لي مونطون هادو كيفاش لقيتوهم. ومن بعد صافي لا داعي انكم تحطوا لها هاد لي جوستيفيكاسيون، توليو اوتوماتيكمون كترجعوا للطابلو ديالكم وتحسبوا داكشي دغيا تحسبوه بلا ما ديروا لا جوستيفيكاسيون لا والو. كتبقاو تحطوا غير هادوك لي مونطون اللي تحطوا في الورقه كتحطوهم في كالكولاتريس وكتحسبوا وتخرج لكم المونطون كتحطوها ديريكتومون في الطابلو ديالكم. مي كديروا ليها جوستيفيكاسيون ديال العام الاول. هاد 2016 ديجا هما عندهم عاطينها لكم في لي دوني ما حسبتوها ما حتى شي حاجه، ولكن هاد 2017 حسبتوها. دونك ديروا ليها جوستيفيكاسيون كيفاش حسبتوها صافي غير ديال هاد العام هذا. من بعد كتبداو تكملوا نتوما كتاخذوا هادي ضربوها نيشان في كالكولاتريس في 1 زائد 1.5 بشحال كيتزاد في المية وتتخرج لكم الريزولطا وتتحطوها نتوما غاديين انسي دو سويت. وهادشي راه في الاخر راه غايقولوا لكم زعما خاصه مدام اوبال بعدا راه كتبغي جوستيفيكاسيون كتقول لكم حنا كانت العام اللي فات قالت لينا بلي راه ضروري ديروا لي جوستيفيكاسيون ديال
كل مونطون كتحطوه ليا في الطابلو، ولكن ماشي كنقصد كل مونطون يعني كلشي غديروا ليه جوستيفيكاسيون. قالت لينا غير زعما العام الاول هو اللي تديروا ليه جوستيفيكاسيون، ما كتبقاوش غاديين كلشي ديروا ليه جوستيفيكاسيون. غير بالنسبه مثلا 2017 حسبتوها توريوها كيفاش حسبتوها وصافي، من بعد تبقاو تكملوا عادي. ما تحطوش لي جوستيفيكاسيون ديال 2018 19 20 21. نكملوا دابا سالينا مع الشيفر دافير. ها حنا حطينا الشيفر دافير ديالنا، حسبناه كلشي مزيان بخير. قلت لكم بوزوان فارياسيون دو بوزوان فون دو غومون عندها علاقه مع الشيفر دافير، وقلت لكم هذه تنخليوها خاويه حتى تلقاو الشيفر دافير، عاد ترجعوا تلقاو لا فارياسيون دو بوزوان فون دو غومون. يعني هنا لقيت الشيفر دافير غادي نحسب لا فارياسيون دو بوزوان فون دو غومون. نقول لكم كيفاش غنحسبوها بلا ما نديرو داك الطابلو اللي كيديروا لكم لي بروف. غادي نجي ها هي فارياسيون دو بوزوان فون دو غولمون، و حتى هي تنديرو فيها جوستيفيكاسيون د كالكول غير بالنسبه للعام الاول. يعني نتوما نهار ليكزام كديروا غير هاد الجوستيفيكاسيون هادي باش تحبسوا، والاخرين هادشي هذا تحسبوه غير في كالكولاتريس اوتوماتيكمون تحطوه في هاد الطابلو ديالكم. يعني ما كتحتاجوش ديروا هاد لي جوستيفيكاسيون كامله، كديروا غير الاولى باش ما تسموش راكم ناقلين. حيت تبداو يك تعمروا لي طابلو بلا هاد لي جوستيفيكاسيون تقول هاد الناس راه ناقلين. نكملوا. قالوا لينا في les informations d'exercice le besoin en fonds de roulement d'exploitation impliqué par cet investissement peut être raisonnable estimé à 18 jours du chiffre d'affaires hors taxe. يعني هذا le besoin de fonds de roulement راه باينه بعدا من الجمله راه عنده علاقه مع الشيفر دافير. قال لك هو كيساوي 18 جور دو شيفر دافير، 18 جور من الشيفر دافير. يعني اونترومون دي لو بوزوان الا بغينا نديروها ماتيماتيكمون هاد الجمله تيقصدوا لينا ان لو بوزوان فون دو رولمون ايغال 18 جور من الشيفر دافير. جور شحال فيه من شحال عندنا من جور؟ عندنا 360. دونك كنديروا 18 على 360 و تنديروا فارياسيون دي شيفر دافير. بما ان هاد البوزوان فون دو رولمون عنده علاقه مع الشيفر دافير وهما باغيين لا فارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون، كنديروا لا فارياسيون دو شيفر دافير فوا 18. ديك 18 جوغ اللي عندنا 18 على 360. لا فارياسيون دو شيفر دافير هو شيفر دافير ديال مثلا لاني 2016 كنقصوه من الشيفر دافير ديال لاني اللي قبل اولا ديبي ديال لاني. هنا عاوتاني الشيفر دافير ديال 2017 نقصوه من لاني اللي قبل هي 2016، 2018 لاني اللي قبل 2017، وحنا كان غاديين تنديروا لا فارياسيون دو شيفر دافير. داكشي علاش قلت لكم في الاول تتخليو في الطابلو بوزوان فون دو رولمون خاوي حتى تلقاو الشيفر دافير تتعمروا عاد ترجعوا تحسبوا البوزوان فون دو رولمون. نبداو نحسبوا بوزوان فون دو رولمون ديال ديبي داني، هذا ديال ديبي 2016. ديبي ديال 2016 ها كيفاش حسبناه. راه درت لكم الجيمه، نتوما كتبقاو ديروا ليها كان جيمه ولا وحده صغيره ولا اثنين صغيره وداك التخربيق. اجي تحط ليها الشيفر دافير. قلنا باش نديروا لا فارياسيون ديال الشيفر دافير كتحط هاد الشيفر دافير ديال فان 2016 باردون الشيفر دافير ديال فان 2016 اللي هو 30000 وتتنقصوا من الشيفر دافير اللي عندك قبل من هذا اللي هو ديبي ديال 2016 زيرو، ما عندي والو. كيكون هنا ديما تحطوا 00. يعني 30000 ناقص 0 فوا 18 على 360 غتعطيكم 1500. هانتوما لقيتو فارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون ديال 2016. هادشي نيت اللي كتبت لكم هنايا. الشيفر دافير ديال فان 2016 اللي هو 30000 ناقص الشيفر دافير ديبي ديال 2016 0 فوا 18 على 360 غتعطيكم 1500. غادي نرجع. بغيت لا فارياسيون دو بوزوان فون دو رولمون فان 2016. غنمشي هذا الشيفر دافير ناقص هذا ضربناه في 18 على 360 عطاتنا 1500. غنتقلوا دابا الشيفر دافير اللي موراه 30450 غنقصوا منها 30000
ونضربوها في 18 على 360 تعطينا 22. نجيو نحطوها هادشي اللي قلت لكم جوستيفيكاسيون ديالو هنايا. شيفر دافير ديال فان 2017 نقصوه من شيفر دافير ديال 2016 ونضربوه في 18 على 360. نجيو نكملو بغينا فان 2017 بغينا فان 2017 غنديرو الشيفر دافير ديال 2018 30907 نقصوها من 30450 نضربوها في 18 على 360 وتعطينا 23. نكملو 31679 ناقص 30907 في 18 على 360 تعطينا 37 اكسيتيرا. حنا غاديين يعني نعاود نشرح لكم besoin la variation de besoin fond de roulement كيما شفتوا في لي زانفورماسيون besoin fond de roulement قالك ايغال 18 الجور دو شيفر دافير يعني 18 على 360 دو شيفر دافير. وبما انهم باغيين لا فارياسيون دونك تدير لا فارياسيون دو شيفر دافير في 18 على 360. غادي نبدا قلت لكم لا فارياسيون دو besoin fond de roulement كنبداوها من الديبي ديال لاني يعني غنشد غادي ندير لا فارياسيون دو شيفر دافير كناخذوا الشيفر دافير ديال فان 2016 كنقصوا منه داك اللي قبل زيرو نضربوه في 18 على 360 ها هو يخرج لنا لو مونطون. نكمل 30450 نقص منها 30000 نضربها في 18 على 360 22. 30907 ناقص 30450 في 18 على 360. وحنا غاديين بهذه الطريقه هذه كامله تلقاو لا فارياسيون دو بوزوان فون دو roulement. ها هما درت لكم لي جوستيفيكاسيون هنايا ديال بوزوان فون دو roulement. كيفاش كنديروا لا فارياسيون ديال لي شيفر دافير غادي ما تنديروا لاني اللي ديما تنديروا لاني اللي عندنا ناقص الشيفر دافير اللي قبل منه. الشيفر دافير ديال 2019 ناقص اللي قبل منه اللي هو 2018 2020 ناقص اللي قبل منه 21. وحنا غادي نتلقى البوزوان فون دو roulement. وكما قلت لكم يشفي انكم ديروا ليها البروميير جوستيفيكاسيون ديال الاولى كيفاش لقيتوها ومن بعد راه صافي كتعرفكم ما ناقلينش ودوك لي مونطون نتوما اللي حسبتوهم. دابا حنايا لقينا لي زيكيبمون لقينا الفارياسيون دو بوزوان فون دو roulement حسبنا التوتال ديال لي زامبلوا. نمشيو نكملوا لي ريسورس. الشيفر دافير ديجا لقيناه. نمشيو للشارج فاريابل. نمشيو سيدي للشارج فاريابل. ها هما لي زانفورماسيون كونسيرنون شارج فاريابل. قالك لي زاشا كونسومي سون استيمي. هادشي راه كنجبدو غير دي اكستريم من ليكزام يعني راه ترجعوها لي قبل من الفيديو الاول غتلقاو ليكزام كامل. Les achats consommés sont estimés à 54% du chiffre d'affaires hors taxe. يعني هاد الجمله اصل دابا انايا شنو خدمتي هنايا انني نقرا لي زانفورماسيون ونقلب على اي انفورماسيون عندها علاقه مع شارج فاريابل باش نحط لي مونطون ديالها في الطابلو ديالي. هادو لي زاشا كونسومي. قال لك لي زاشا كونسومي سون استيمي à 54 du chiffre d'affaires. خاصكم تعرفوا بعدا واحد الحاجه ان هاد لي شارج فاريابل عندهم علاقه مع الشيفر دافير. دونك اي انفورماسيون تبان لكم فيها شيفر دافير مثلا شي شارج عندها علاقه بالشيفر دافير غتعرفوها شارج فاريابل. شنو هما لي شارج فاريابل؟ هما اللي دي شارج من سميتهم باينه كي سون فاريابل كيتبدلوا لينا كل شويه. لي زاشا كونسومي عطاونا واحد البورسونتاج ديالها دو شيفر دافير اور تاكس. يعني حتى مثلا الله يحفظنا ليكزام هذيك لي زاشا كونسومي ما عرفتيهاش واش شارج فاريابل ولا شارج فيكس. هاي استوس كتبين لك اي شارج عندها علاقه مع يقولك عندها علاقه مع شيفر دافير عرفها راه سي اون شارج فاريابل ماشي شارج فيكس. يعني كل ما تبدل ليا شارج فاريابل كيتبدل الشيفر دافير وكل ما تبدل الشيفر دافير كيتبدل الشارج فاريابل. ما علينا هذه انفورماسيون خليوها في بالكم. نكملوا حنا القرايه. هذه لي زاشا كونسومي سون اسيمي كدا من شيفر دافير. هذه يعني باينه راها شارج فاريابل.
يعني شارج فاريابل ايغال 54% دو شيفر دافير. غنحط 54% اللي لقيت الاولى. نمشي نكمل القرايه ديال التمرين ديالي. لي شارج دو بيرسونيل اسيمي 5930. الا باقيين عاقلين في الفيديو اللي قبل قلت لكم هنايا في ليكزامبل تيعطيكم بعدا لي مونطون كيقول لكم بالكاد دي اش يعني اون ميلي دو درهم. هذه هي نوطه بيني الاولى اللي تيعطيكم في ليكزامبل كيقول لكم لي مونطون خاصهم يكونوا اغوندي يعني ما تكونش فيهم فاصله ويكونوا بالميلي بالكاد دي اش يعني اي مونطون لقيتوه بالدرهم كتقسموه على 1000 باش تصغروا عليكم الحساب ويسهل عليكم الحساب. يعني هاد لو مونطون هذا راه كتقسموه على 1000 باش يعطيكم كاد دي اش عاد تخدموا به. يعني حنا اللي نخدموا به هو 5930. ما علينا. Les charges de personnel estimées devraient subir un accroissement annuel de 2%. Les charges de personnel, ce sont des charges fixes. Ne sont pas des charges variables. راه ديما تبدا تخلص هذاك دوك لي سالاريي اللي عندك ديما تبدا تعطيهم واحد لي شارج. ما يمكنش واحد الشهر تقول لا ما نخلصش هذوك الناس ما نعطيهمش لي شارج ديالهم. الا هذوك لي شارج دو بيرسونيل ils sont fixes sont des charges fixes يعني ماشي شارج فاريابل. دونك دابا انا ما عندي ما ندير بهم حتى نبغي نحسب الشارج فيكس ونرجع لهاد لانفورماسيون نكملوا. Les impôts et taxes ou IS et l'IR sur salaire vacillent autour de 2,5% du chiffre d'affaires. قلت لكم اي انفورماسيون اي شارج تشكيتو فيها واش فيكس ولا فاريابل كملوا الجمله وشوفوا واش عندها علاقه مع الشيفر دافير. هنا قال لك لي زامبو اي تاكس كيساويو 2.5% من الشيفر دافير يعني عرفها شارج فاريابل. نكملوا يعني هنايا 2.5 يعني انا نزيد هذا 54% غنزيدها على هاد 2.5 دو شيفر دافير. ونكمل دابا قال لك les autres charges d'exploitation des caissables sont estimées à 9% des ventes hors taxes. Les autres charges d'exploitation des caissables كيساويو لي 9% من الشيفر دافير يعني شارج فاريابل. يعني دابا شحال ولات عندي شارج فاريابل ولات عندي 54 زيد على هذيك 2.5 زيد على 9% تعطيني 65.5% من الشيفر دافير. واش انا دابا هنايا حسبت الشارج فاريابل؟ لا يلاه لقيت البورسونتاج ديال الشارج فاريابل من الشيفر دافير. من هاد لي زانفورماسيون عرفت باللي الشارج فاريابل كتساوي 65.5% من الشيفر دافير. وغادي نمشي وغادي نبقى نحسب دابا الشارج عندي بورسونتاج ديال الشارج فاريابل وعندي شيفر دافير. دونك غنشد هاد البورسونتاج غنضربو في لي شيفر دافير اللي عندي ويعطيني شارج فاريابل. يعني دابا غادي نمشي للطابلو ديالي ها هما لي شارج فاريابل او ها هو لي شيفر دافير. قال لك الشارج فاريابل كما لقينا كيتكونوا من 65.5% من شيفر دافير. يعني هاد 30,000 غنضربها في 65.5% ديال الشارج فاريابل وتعطيني لو مونطون ديال الشارج فاريابل اللي هو 19,650. ونكمل عاوتاني في 2017 كنعرفوا بلي الشارج فاريابل لقيناهم هو 65.5% من الشيفر دافير. يعني 30,450 غادي نضربها 65.5% تعطيني 19,945 ونبقى غادا بالنسبه لكل شيفر دافير نضربو 65.5%. ها هما هنايا لي جوستيفيكاسيون درتها لكم هنايا ديال لي شارج فاريابل. كل الا لاحظتوا راه كل عام 2016 17 2000 درت لكم هنايا ديال 2016 و17 وانتم راه نفس الحاجه كتعاود. يعني نفس الكالكول يبقى كيتعاود. يعني ديما تبقاو تشدوا 65.5% وتضربوها في شيفر دافير ديال ديك لاني عندك 2016 هي 19,650 غتجيو تحطوها 19,650 كي درت حسبتها 30,000 ضربها في 65.5%. تجيو عاوتاني 2017 غادي ديروا نفس الكالكول تشدوا شيفر دافير ديال 2017
وضربوه في 65.5% تعطيكم هنا رافي تعطيكم 19945. وتجيو تكتبوها في الطابلو 19945 وتكملوا بالنسبه لكل شيء حتى الاخر اني. وكما قلت لكم ونعاود نقول لكم كديروا ليها جوستيفيكاسيون ديال اول كالكول حسبتو، كديروا زعما اول اني حسبتوها كديروا لها جوستيفيكاسيون، من بعد ما كتبقاوش ديروا لي جوستيفيكاسيون ديال هادو كاملين، كديروا غير ديال الاولى. دابا سالينا شارج فاريابل، لقينا شيف دافير، يبقى لينا شارج فيكس. غنمشيو لي شارج فيكس، غنمشيو للشارج فيكس، نمشيو عاوتاني لي زونفورماسيون ديال التمرين اللي عندنا. ها هما لي شارج فيكس. الا قريتو هنايا كنت قلت لكم هاد لي شارج دو بيرسونيل سو سون دي شارج فيكس، يعني ها هو في التمرين عاطينا دوني على لي شارج فيكس. هاد لي شارج فيكس قالوا لينا في 2016 شحال كيساويو 5930. ها هما شارج فيكس 2000 شارج فيكس 2016 هي 5930. انا غير هنايا هاد المونطون هذا كما شرحت قبل ماشي بالكاد دي اش بالدرهم، دونك انا خاصني نردو بالكاد دي اش. داكشي علاش كنقسمو على 1000 باش نرجعو الكاد دي اش. كاد دي اش حيت هادشي اللي طالب ليا في التمرين، قال لك كاع لي مونطون خاصهم يكونوا بالكاد دي اش. الا هما في التمرين كون عطاوني غير 5930 كاد دي اش راه ما عندي ما ندير لا، راه صافي هما مسهلين عليا الامر وعاطيني لي مونطون بالكاد دي اش. ولكن كون عاطينهم ليا بالدرهم بحال هكا نقسموه على 1000 باش يعطيني بالكاد دي اش، غيخرج ليا 5930. ها هي 5930. غادي نمشي غادي نحطها في الطابلو ديالي. ديما تيكون عندي ريفيرونس هو هاد الطابلو. غنمشي نحط 5930. غنمشي دابا ل 2017 نشوف واش عطيني دي انفورماسيون على 2017 2018 اكسيتيرا. قالوا لي في 2016 ها هو المونطون، ومن بعد قالوا لي دوفري سوبير ان اكرواسمون انويل دو 2%. شنو كتعني هاد الجمله؟ كتعني انه في 2016 راه يساوي لي 5930 ومن بعد غيبقى غادي وكيتزاد ب 2% انويلمون، يعني كل عام غيبقى يتزاد ب 2%. حنا نحاولوا نترجموا هاد لانفورماسيون كما العاده. هو قال لك شارج فيكس 2016 ها هي، وقال لك من بعد كل عام كتبقى غادا وكتزاد ب 2%. يعني في 2017 ها هي عندي 5930، كانت عندي 5930 راني حطيتها، وقال لك كتزاد 2%، يعني غنزيد عليها 5930 في 2%. وبطريقه اسهل باش ما تكتوش عليكم الحساب كتعملوا كديروا 5930 فوا 1 بلس 2% اللي هي 6049. وتجيو عاوتاني هاد 6049 تحطوها في الطابلو ديالكم 6049. ها هي 6049. تمشيو عاوتاني ل 2018 كيفاش تحسبوها. هي راه قال لك انويلمون كيتزاد ب 2%، يعني انويلمون تبقاو غاديين كتزيدوا ب 2%. يعني الشارج فيكس 2018 غادي تشدوا داك الشارج فيكس القديمه اللي عندكم وغادي تضربوها في 1 زائد 2%، حيت قال لك راه كل عام كتزاد ب 2%. وتبقاو غاديين تعطيكم 6170. دونك هذيك 6170 ضربوها في 1 بلس 2% تعطيكم 6293، وتعاودوا ديروا 6293 وضربوها في 1 زائد 2% باش يعطيكم ديال 2021. وبحال هكا غادي تكونوا عملتوا لي شارج فيكس ديالكم كاملين، جيتو حطيتوهم هنايا. ونعاود نقولها لكم كديروا جوستيفيكاسيون غير ديال العام الاول، كديروا لها اولا ثانيا على حسب نتوما فين وصلتوا في الجوستيفيكاسيون، وكتبينوا ليها كيفاش لقينا هذه ديجا كتقسموها على 1000 وكتحطوها هنايا. تعاودوا تقولي ليها كيفاش، حيت قالوا لي كيتزاد 2%، يعني
مضطرين انكم ديروا حتى لهادي جوستيفيكاسيون ديالها وتقولوا ليها راه ضربناها خدينا هاد المونطون وضربناه في واحد زائد 2% باش عطاني هادي، ومن بعد صافي كتبقاو تحسبوا غير بكالكولاتريس وتحطوا. غادي نجيو دابا للدوطاسيون. لي دوطاسيون راه هما اللي حسبنا في الكيسيون الاولى. داكشي علاش قلت لكم اول ايطاب راه هي انني نصايب الطابلو ديال لي دوطاسيون. كون صايبش الطابلو ديال الدوطاسيون اجي في هذه المرحله نبقى دايخه، خاصني نرجع نقرا التمرين ونعاود نحط طابلو واحد اخر. دونك راني نولي في الروينه. شي كاع نهار ليكزام وتجيو ويعطيوكم مثلا نيشان لا كيسيون الثانيه ديتيرمينيو لي فلو، راه عرفوا راسكم ضروري خاصكم تمشيو تصايبوا الطابلو دامورتيسمون عاد باش تجيو تهضروا على هاد الطابلو هذا. هنا يخصني لي دوطاسيون انا ديجا حاسباهم في الكيسيون الاولى، غادي ندير لهم غير كوبي كولي. ها هما لي دوطاسيون ديالي من طابلو دامورتيسمون اللي حسبت لي طابلو دامورتيسمون جلوبال. غادي نجي غندير ها هما راه دايرها لكم ميم كولور، غادي نعاود ندير غير كوبي كولي لهاد لي دوطاسيون اللي عندي هنايا. غنجي 270 500 هادشي كامل غنجي نعاود نحطهم هنايا كوبي كولي، ما زدت شي حاجه ما نقصت حتى شي حاجه. من بعد نحسب ريزولطا افون امورتيسمون. ريزولطا افون امورتيسمون قلت لكم هي شيفر دافير موان شارج فاريابل موان شارج فيكس موان دوطاسيون كتعطيني ريزولطا افون امورتيسمون. غادي نمشي غادي نقلب على دابا ريزولطا نت ابري امبو. ريزولطا نت ابري امبو قلت لكم هي القاعده ديالها ريزولطا افون امبو فوا 100 موان لو تو دي اس. لو تو دي اس عندي هنايا في التمرين هو 30%. ديجا وريتكم فين كاينه هاد لانفورماسيون ديال لو تو دي اس، يعني الي ايغال او ريزولطا افون امبو اللي هي افون امورتيسمون اللي هي هادي فوا 70%. هنا كتبقى غير دي كالكول، يعني تشد هاد الريزولطا افون امورتيسمون وتضربها في 70% وتعطيك المونطون ديالك. عاوتاني هنايا تشد 3957 ضربها في 70% تعطيك 2770. هادي عاوتاني 4015 ضربها في 70% 2811 وانت غادي تتكمل. لا كاف هي قلت لكم القاعده ديالها ريزولطا ابري امبو بلس دوطاسيون، يعني نتايا باش تلقى لا كاف تلقى هاد انت راه ديجا حسبتي هاد الريزولطا ابري امبو. كيفاش تلقى لا كاف؟ هتاخد هاد الريزولطا ابري امبو هادشي راه في القاعده ريزولطا ابري امبو اللي هي هادي 2905 وتزيد عليها دوطاسيون. فين هما لي دوطاسيون؟ هما هادو نيت، يعني تاخد كنديرو 2905 اللي هي ريزولطا ابري امبو كنزيدو على الدوطاسيون. الدوطاسيون هما هادو، يعني 2905 نزيدو على 270 غتعطيني 3175. نجيو ل 2017 غادي نديرو نفس القاعده نفس كل شيء. ريزولطا ابري امبو اللي هي 2770 نزيد على الدوطاسيون هي 500 ونحطها هنايا 3270 ونكمل 2811 نزيد عليها 478 تعطيني لاكاف وحنا غاديين حتى الاخر ديال العام. لا فالور ريزيدوال كما قلت لكم الفيديو اللي قبل من هذا كنحطوها حتى لاخر عام، راه شرحت لكم علاش كنحطوها في اخر عام. وحنا ديجا قلت لكم كنكونوا حسبناها قبل ما نبداو هاد الطابلو حيت عندها علاقه مع الكيسيون الاولى. دونك كنجي كنمشي نقلب على لي مونطون ديالها ديجا حسبتو ها هو 2757 تنجي صافي تنجي تنحطو ها هو 2957. غنجي غادي نحسب récupération de besoin fond de roulement. ها récupération de besoin fond de roulement قلت لكم كتساوي كومول دو بوزوان فون دو رولمون، وقلت لكم حتى هي كتكون حتى الاخر ديال العام ولا شرحت لكم علاش. كومول دو بوزوان فون دو رولمون، ها البوزوان فون دو رولمون غنجمع الكومول 1500 نزيد على 22 نزيد على 23 نزيد على 37 نزيد على 40 وتعطيني كومول ونجي ونحطو عادي جدا.
ها هو 1624. غنكمل توتال ريسورس. قلت لكم توتال ريسورس ايغال 1 2 3 4. ها ال1 هي ريزولتا نت ابري امبو يعني 2905. غنزيد عليها لاكاف هي 3175. غنزيد عليها 3 و 4. هنايا كيكون عندنا 0 ديما. هاد الجوج كيكونوا حتى الاخر ديال العام. دونك نعاود هي 2905 زائد 3175 زائد 0 زائد 0 غتعطيني 3175. نمشي عاوتاني العام الثاني ندير نفس البلان. ريزولتا ابري امبو 2770 نزيد عليها 3270 زائد 0 زائد 0 غتعطيني 3270. ونبقى غادا تنكمل حتى عاوتاني حتى الاخر ديال العام. غادي ندير 2973 زائد 3381 زائد 2957 زائد 1624 غتعطيني 7962. نمشي نكمل نحسب الفلو نت. الي ايغال توتال دو ريسورس موان توتال امبلوا. توتال دو ريسورس هو 0 دونك 0 غنقسم منو التوتال ديال لومبلوا هو 5480. غادي نحطها ناقص 5480. 0 ناقص 5480 هي ناقص 5480. في العام اللي موراه توتال دو ريسورس 3175 غنقسم منو توتال امبلوا ناقص 712 ونلقاها. نلقى الفلو نت اللي انا تنقلب عليهم ها هو 2462. نمشي عاوتاني العام اللي موراه 3270 غنقسم منو توتال دي زامبلوا 159 وتعطيني الريزولطا. ونبقى غادا حتى لاخر عام بهاد الطريقه هذه. توتال ريسورس مو توتال امبلوا. فلو نت اكtualisé فلو نت اكtualisé égal flux net fois 1 plus 2% à la puissance moins n. يعني نتبع القاعده يعني 5 يعني 2462 غادي نضربها في 1 زائد 12% طو داكtualisation ونضربها على puissance moins 1 إلي إيغال 2199. غتقولوا لي علاش موان 1 ماشي موان 2 ماشي موان 3؟ علاش موان 1؟ حيتاش هاد المونطون هذا ديال الفلونيت 2462 انا بغيت ناكtualiser لهاد الديبي ديال لاني اللي بديت فيها البروجي اللي هي الديبي ديال 2016. يعني انا بغيت نعرف هاد القيمه ديال 2462 شحال القيمه ديالها في البدايه ديال البروجي. داكشي على البدايه ديال البروجي كانت عندي في الديبي ديال 2016. داكشي علاش كنقص غير عام. هنا نقص غير ندير موان 1. هنا غادي ندير 2917 ونضربها في 1 زائد 12% موان 2 حيت راه عندي عامين موان 2. وانا غادا عاوتاني هنايا عندي هاد العام هذا وعام اللي موراه يعني موان 2. ونبقى غادا هنايا عاوتاني 3130 نضربها في 1 زائد 12% على بيسانس موان 3 حيت عندي هاد العام والعام اللي وهاد العام هي عامين وهاد العام هي 3 سنين. انا باغا ناكtualiser لهنا دونك موان 3 عاوتاني هنا 3338 مضروبه في 1 زائد 12% على بيسانس موان 3 تعطيني 2122. هنايا 3471 فوا 1 بلس 12% على بيسانس موان 5 موان 6 وهنا موان 6 غتعطيني 4034. هنا موان 2 هنا موان 1 موان 2 هنا على بيسانس موان 3 هنا على بيسانس موان 4 هنا على بيسانس موان 5 وهنا على بيسانس موان 6. ونلقى لي مونطون ديالي ما كاين حتى شي مشكل. وغادي نعاود لكم علاش كندير لاكtualisation حيتاش هذا السؤال يقدر يتحط لكم في ليكزام وتحطوه حتى في الكيسيون ديال الماستر. علاش كندير لاكtualisation ديال هاد لي فلو اللي تلقى هنايا؟ علاش كناكtualiزيهم لهاد لاني؟ علاش؟ حيتاش الفلوس ديالنا مع الوقت
كيديبريسياو لا موني ديبريسي باغ لو طون، كتفقد القيمه ديالها مع الوقت. وحاجه اخرى كيكون عندي بروبليم ديال الانفلاسيون، دونك هاد الدرهم ديال هاد العام ماشي هي درهم ديال العام الجاي، داكشي باش خاصني ندير لاكtualisation باش نعرف القيمه الحقيقيه ديال داك لي فلو ديالي. داكشي علاش كندير هاد لاكtualisation. وهاد لو طو ديال 12% راه عندي في ليكزارسيس، ها هو لو طو d'actualisation est de 12%. غادي نرجع نكمل الطابلو ديالي. cumul des flux nets actualisés. هنا ما تقولوا لي هنا علاش بعدا ما درتيش لاكtualisation. علاش؟ حيت اصلا انا هاد لي فلو راه باغا ناكtualiزيهم لهاد الديبي، دونك هادي راه ديجا اكtualiزا راسها براسها، يعني ما نحتاجش ندير لها لاكtualisation. cumul des flux nets actualisés غنعاود نحط نفس المونطون ديال هذا هو لافيسيسمون انيسيال، ونفس المونطون كنعاود نحطو. وهاد المونطون ديال توتال دو ريسورسمون توتال لومبلو كنعاود نحطو نيت كنحطو في الفلو نيت اكtualisé وكيما ديك فلو نيت اكtualisé. اولا كاين اللي ما تيحطوش، كيخلي هادي خاويه، وهاد الكازي هذا تيخليه خاوي ديال ناقص 5480 ما كيكتبهاش، هي صحيحه ماشي خاطئه. غنجي هنايا في الفان ديال 2016 باش نحط الكيميل، راه ندير غير المجموع وصافي، ماشي شي حاجه صعيبه. يعني 2199 نعاود نحطها هنا 2199. غنجي غنكون هادي ديجا حسبتها، غادي ندير هادي زائد هادي غتعطيني هادي، عاوتاني 2228 زائد 4524 غتعطيني 6752. 2122 زائد 6752 تعطيني 8873. وانا غادا اخر عام. وبحال هكا غادي نكون ساليت الطابلو ديالي ولقيت جاوبت على لا كيسيون اللي بغاو انني نديتيرميني لي فلو. هاني ديتيرمينيتهم واكtualisيتهم ودرت الكومول ديال لي فلو حيت غادي نحتاجهم باش نجاوب على لي كريتير، حيت قالوا لي في هاد لا كيسيون موراها قالوا لي مورا ما قالوا لي ديتيرميني لي فلو قال لك ديدوير حتى لافا لي بي دي سي. فيديو جاي ان شاء الله ندير معكم لي كريتير ديال هاد ليكزامان هذا. دابا حنا يلاه جاوبنا على نص ديال لا كيسيون اننا نلقاو لي فلونيت، من بعد غادي نجاوبوا على لي كريتير ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو هذا بغيت نخصو غير كيفاش نحطوا الطابلو ديال لي فلونيت. ابري غادي نوريكم كيفاش كنحسبوا لي كريتير دو شوا دانفيستيسمون، ونكملوا على هاد ليكزام هذا. ما تنساوش كيف العاده ليسيموا فو كومونتير الحاجه اللي عجبتكم الحاجه اللي ما عجبتكمش، اي ابوني لاشين، اي بارطاجي لو ماكس باش يستافدوا كاع صحابكم.